نحمده سبحانه ونشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. درس الليلة: لا إله إلا الله في أقوال العارفين. قال ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه: من بخل بالمال أن ينفقه وخاف العدو أن يجاهده وهاب الليل أن يكابده فليكثر من لا إله إلا الله. يعني لا إله إلا الله عوض عن مكابدة الليل، كثرة ذكر لا إله إلا الله، عوض عن كثير من النوافل. لا إله إلا الله لمن خاف أن يواجه العدو، هي عوض عن الجهاد في سبيل الله. أو أن لا إله إلا الله وكثرة ذكر لا إله إلا الله تقوي القلوب، فاللي خايف من مواجهة العدو بكثرة ذكره يقوى قلبه. ومن هاب مكابدة الليل بكثرة لا إله إلا الله يسهل عليه قيام الليل. ومن بخل بالمال أن ينفقه بكثرة لا إله إلا الله يسهل عليه إنفاق المال. قيل لوهب بن منبه: أليس مفتاح الجنة لا إله إلا الله؟ قال: بلى، ولكن لكل مفتاح أسنان. مش مفتاح أسنان، لكل مفتاح أسنان. فمن جاء الباب بالمفتاح ولا إله إلا الله وأسنانه فتح له. أما من جاء الباب بمفتاح بلا أسنان لم يفتح له. وأسنان لا إله إلا الله أن تعيش بمنهج الله سبحانه وتعالى، تأتمر بأوامره وتنتهي بنواهيه وتقف عند حدوده، ألا ترى إلا الله، لا يحب إلا الله، ولا يرجو إلا الله، ولا يخشى إلا الله، ولا يتوكل إلا على الله، ولا يثق إلا بالله سبحانه وتعالى. في أحدكم يعني يجلس معانا دلوقتي من تحقيقه للا إله إلا الله ربنا منحه عمره، يعني هو عمره في رمضان 13 أيام رمضان، وله صديق ولم يحجز فندق، يعني يحجز سكن ويروح عمره بس يكون سكن، وله صديق في مكة. صديقه اللي في مكة طلب منه يجيب له ايه؟ من هنا مصر يجيب له سجاد. لا
زبيدة في المنام. زبيدة دي زوجة هارون الرشيد، بعد الموت رؤيت في المنام، فقيل لها ماذا فعل الله بك؟ قالت غفر لي بأربع كلمات. غفر لي بأربع كلمات. ما هن الأربع كلمات هذه التي كانت تحافظ عليها؟ كانت تقول دائما لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. الأربع كلمات اللي غفر لها سببها لا إله إلا الله. الكل في بحر حبه كار، وقد تفانوا في سر معناه. فيا معشر الذاكرين كلكم قولوا معي لا إله إلا هو. قولوا معي لا إله إلا هو. فالعرش تسبيحه له أبدا سبحان من لا إله إلا هو. والسماء وما فيها من ملك تسبيحه لا إله إلا هو. والبحر وما فيه من سمك تسبيحه لا إله إلا هو. والجبال وما فيها من حجر تسبيحه لا إله إلا هو. وكل أصحاب العقول قد علموا أنه لا إله إلا هو. وكل أصحاب العلوم قد علموا أنه لا إله إلا هو. وكل أصحاب العقول قد فهموا أنه لا إله إلا هو. فيا غارقا في بحر غفلته إن هضر كل